Salam alaikum. Fin de la vidéo, غادي نعطيكم des informations concernant le TCF. C'est quoi le TCF, les types, le prix et comment bien préparer le TCF. Donc le TCF c'est un test de connaissance du français كنحتاجوه في الوقيته اللي كنبداو la procédure étudiant en France. كاين deux types, TCF TAP et DAP et TCF-TP et bien sûr sur ordinateur ou كاين اللي sur papier. العام اللي داز من درت لا بروسيدور كان لو بري 1600 درهم. ما عرفتش واش زادوا فيه البري ولا نقصوا حيت لي تيست لي ديبلوم كل عام وكل بري ديالهم. دونك كومون بيان بريباري لو تي سي اف كاع هادو غادي نهضر لكم عليهم في هاد لا فيديو. نبدا لكم بستركتور ديال تي سي اف. دونك لا ستركتور كنبداو بكومبريهنسيون اورال اللي فيها 29 دوكيمون اوديو. لا دوري 25 دقيقه. Maîtrise des structures de la langue كتكون فيها 18 الفراز. La durée 15 minutes. Et compréhension écrite كاين 29 documents à lire و 45 دقيقة. دونك هذه هي اللي عندها أطول مدة وهي اللي كنت اختصرت الوقت في ميتريز دي ستركتور دو لا لونغ. كنت يعني كنجاوب لا ريبونس كنت دغيا كنجاوب فيها باش يبقى لي واحد المده الكومبريهنسيون اكريت. زدت لها واحد 10 دقائق ولا 8 دقائق مابقيتش عاقله. المهم كنت زدت الكومبريهنسيون اكريت اكثر من 45 دقيقه. دونك بالنسبه للاكسبرسيون اكريت ليكسبرسيون اخيت كيكون فيها 3 ديال لي تاش. في لا فيديو اللي لخصت لكم فيها لا بروسيدور كنت قلت 2 تاش غلطت نورمالمون 3 تاش. دونك راه كنصحح لانفورماسيون في هاد لا فيديو وغادي نكتبها في لا بار دو ديسكريبسيون في الفيديو ديال الريزومي غادي نصحح تما لانفورماسيون. دونك نفوتو لي كونساي. بالنسبه للكومبريهنسيون اورال قبل ما كيبدا لو دوكيمون سونور يعني لوديو كيديروا لكم واحد السينيال سونور باش تردوا البال بلي راه غادي يبدا لوديو. شاك اوديو كيديروا قبله واحد السينيال سونور. دونك لي كيسيون كيبداو من لي زوديو ساهلين حتى لي زوديو اللي صعاب، يعني كيكون داكشي كرواسون. في لي زوديو الاولى غادي يجيوكم ساهلين بزاف، ابري غادي يبقاو يجيوكم صعاب. شنو غادي يكون الفرق؟ الاوديو الاول غادي يكون قصير وغادي يكونوا فيه ديمو ساهلين باش تلقاو فيهم مشكل. ابري غادي يبقى الاوديو زايدو كيطوال وخاصكم تركزوا معاه وخاصكم تفهموا. غادي توصل حتى ل 4 فراز يهضرهم في دقه واحده. دونك ما غاديش يريد، وخا الا ريدو داروا واحد يعني كيهضر ويريد شويه غادي يريد غير واحد شويه، ما يريدوش بزاف. كيكونوا دي فوا دي ديالوج ولا كل مره شنو كيديروا في الدوكيمون اوديو. دونك كما قلت لكم كيبداو من لي دوكيمون ساهلين وقصار ودغيا كيتفهموا، ابري كيوليو طوال وخصكم تركزوا معاهم باش تعرفوا لا ريبونس. Passage à la question suivante se fait automatiquement sans votre intervention. Vous devez attendre la fin de la question en cours. D'accord. Vous n'entendrez qu'une seule fois le document sonore. donc كتسمعوا الاوديو مره واحده، ماشي كيما كنكونوا نبريباريو. كاين لي سيت اللي كنبريباريو فيهم كنكونوا حنا قادرين نعاودوا لداك لو دوكيمون اوديو نعاودوا له حتى 10 د المرات باش نفهموا البريباراسيون. ماشي كيما لو تيست كتسمعوا الدوكيمون غير مره واحده. Les questions ne sont pas écrites dans le livret du candidat. donc la compréhension orale غير كتسمعوا الاوديو، ما كيكونش مكتوب شنو كيقولوا في الاوديو. بيان سور كيكونوا عندكم 4 ديال لي ريبونس كتختاروا لا ريبونس اللي صحيحه. بالنسبه avant l'examen, entraînez-vous à passer d'un thème à un autre et à rester concentré durant 30 minutes. في البريباراسيون ديالكم خصكم تنوعوا لي تيم، كل مره تسمعوا دي سوجي، تبدلوا لي سوجي، تخدموا دي سوجي مختلفين. entraînez-vous à écouter et à comprendre des documents audio avec une seule écoute. في المره الاولى من غادي تبداو تبريباريو غادي تجيكم صعيبه تسمعوا مره واحده، ولكن ابري غادي تولفوا وغادي تجيكم سهله. ولكن خصكم نتوما تمتحنوا راسكم، ما تساعفوش راسكم بزاف. واخا ما تفهموش واحد الاوديو ديروا ان effort باش تفهموه. دونك خصكم تدربوا باش تسمعوا الاوديو اون سول فوا.
Entraînez-vous à répondre à des questions posées après une seule écoute d'un document. يعني une seule écoute d'un document خاصها تكون كافية باش انكم تقدروا تختاروا la réponse. Entraînez-vous à imaginer des paroles qui pourraient être prononcées par des personnages présentés sur une photo ou un dessin. Pendant l'écoute d'un document audio, notez les mots et les idées clés du document, puis peu à peu cessez de noter ces mots et idées clés. Oui. Et exercez-vous à les mémoriser. Donc هادي avant l'examen في الوقيته اللي تكونوا مازال كتبريباريو التست ديالكم، حيت في الوقيته ديال التست ما غاديش يكون عندكم ورقه ولا سورتو اللي دوزو تي سي اف تي بي سور اورديناتور كنهضر عليهم، ما كان عندنا لا ورقه لا ستيلو في الكومبريهنسيون اورال. في الاكسبرسيون اكريت هي الوحيده اللي خلاونا نديرو دي نوت. في الكومبريهنسيون اكريت قبلها ما كنا جابدين حتى شي حاجه. شنو اخر؟ Pendant l'écoute d'un document audio, entraînez-vous à imaginer quelles questions pourraient être posées sur ce document. Donc ملي تكونوا تسمعوا الاوديو خصكم تدربوا راسكم باش تخيلوا لا كيسيون اللي غادي تطرح عليكم. وواحد الحاجه من يكون الاوديو من تكونوا قبل ما تسمعوا الاوديو اون فوا يباسيو لكم الاوديو الثاني قراو لي ريبونس اللي كاينين، واخا غير دو ريبونس الاولى ابري من يبدا الاوديو تكونسونطراو معاه وسمعوه مزيان. وإلا كنتو قاريين قدرتوا تقراو كاع لي كيسيون اللي عاطينهم لكم غادي تفهموا على من غادي يعني على من كيهضر الاوديو، وغادي تعرفوا لا كيسيون اللي لا ريبونس اللي خصكم تكوشيوها. علاش الا ما قريتوش لي ريبونس قبل الاوديو تقدروا ما تفهموش الاوديو، والاوديو غادي يريدوا عندكم مره واحده اللي تسمعوها، يعني ما تقدروش تسمعوه مره واحده جوج مرات. ومن جيو تقراو لي ريبونس ما غاديش تعرفوا شنو تختاروا، سورتو الا ما فهمتوش الاوديو. ولكن العكس الا بديتو تقراو لي ريبونس هما الاولى غادي على الاقل تكون عندكم اون ايدي. اون فوا يبدا الاوديو غادي تعرفوا اش من ريبونس اللي خصكم تكوشيوها. دونك حاولوا ما امكن توازنوا ما بين لي ريبونس تقراوهم وما بين الاوديو، وما تحاولوش ديروهم دقه واحده. ما تحاولوش تسمعوا الاوديو او ميم طون تقراو، خاصكم تكونسونطراو مع حاجه واحده. الا جيتو ديروهم بجوج غادي تصدقوا لهادي ما غاديش تفهموا الاوديو وما غاديش تعقلوا حتى على لي ريبونس اشنو تكوشيو فيهم. او دي فوا كتقدر تنفعكم هادي الا كنتو فاهمين شنو كيقول الاوديو. انا مين كنت نسمع الاوديو كنفهم شنو كيقول كنت او ميم طون نقرا لي ريبونس، ولكن مين نشوف الاوديو صعيب عليا وما قادراش نفهمو كنركز معاه، كنركز في شنو راه يقول، على الاقل نشد كلمه ولا جوج وابخي نعرف اشنو نكوشي في لي ريبونس. دونك هادي لا ميثود اللي كنت درتها تقد تنفعكم، كل واحد ولا ميثود ديالو. اللي نصحكم هو دربوا مزيان على لو تيست، دربوا مزيان على لو تيست باش تجيبوا لو نيفو بي 2 ديالكم، حيت راه غادي تخلصوا 1600 درهم. 1600 درهم ماشي سهله. دونك ديروا ليفور ديالكم باش يعني واحد الحاجه انا كنامن بها، من كندير ليفور ديالي اللي كندير كاع اللي بجهدي ابخي كيف ما جات كنتقبلها. دونك حتى نتوما ديروا اللي عليكم وان شاء الله ما غادي يكون غير الخير. نكمل لكم لي كونساي. pendant l'examen vous n'entendez qu'une seule fois, donc هادو ديجا شرحتهم لكم. La structure de la langue. La structure de la langue, grammaire et lexique. Les exercices de cette épreuve sont de type exercice à trous. يعني كيعطيوكم واحد لا فراز وكيخليو لكم واحد الفراغ اللي خصكم تكملوه، وباش تكملوه خصكم تكوشيو كاين 4 ريبونس غادي تشوفوا اللي صحيحه تكوشيوها، هي اللي غادي تعمر لكم داك لو ترو. La consigne écrite dans le livret du candidat est toujours identique. Choisissez la bonne réponse. Avant l'examen, entraînez-vous aux exercices proposés. Rappelez-vous qu'il n'y a qu'une seule réponse possible. يعني غادي تكوشيو une réponse وحده. Ou voilà, pendant l'examen, c'est vous qui gérez votre temps. Vous pouvez revenir en arrière si vous hésitez trop longtemps, passer à la question suivante. Donc, faites la structure de la langue. Je me rappelle pas bien واش لحقاش كانت واحد لا ستركتور كنت افونسيت فيها باش خليت واحد كانوا باقي لي دي مينوت زدتهم لا ستركتور اللي من موراها، والصراحه نفعتني بزاف. يمكن لا ستركتور دو لا لونغ كملتها قل من 15 مينوت، وداكشي اللي بقى لي مينوت اللي كانوا باقي لي زدتهم في الستركتور في الكومبريهنسيون اكريت. كومبريهنسيون اكريت غادي نفوت لكم الكومبريهنسيون اكريت باش ما نتلفش.
composition et déroulé. Les exercices proposés dans cette épreuve comportent toujours un document à lire. بالنسبه للدوكيمون à lire في الاول كيعطيوكم دو فراز ولا 3 فراز ولا اون سول فراز تقراوها. دونك لي دو دوكيمون ولا لي 3 دوكيمون الاولى كيكونوا ساهلين بزاف، بصح خصكم تعرفوا واحد الحاجه، ما تضيعوش فيهم الوقت، لحقاش لي دوكيمون الطواله غادي يصدموكم، غادي تولي عندكم اون باج ولا اكثر، ليكران ديالكم كامل غادي يعمر، يعني ان تكست اللي غادي يكون طويل بزاف. دونك حاولوا ما امكن ديك 45 دقيقه ديال كومبريهنسيون اكريت تعرفوا تجيريوها مزيان، ما تضيعوش وقتكم في لي دوكيمون الاولى، حيت فريمون هادوك غادي تقدروا تضيعوا فيهم الوقت ابري غادي تصدموا. ما احسن تضيعوا الوقت في واحد التكست اللي طويل بزاف وعلى الاقل تفهموه، ولا تضيعوا الوقت في 2 فراز ولا 3 فراز. دونك لي 2 فراز ولا 3 فراز قراوهم، شوفوا لا ريبونس كوشوها ابري دوزو، ما تجلسوش فيها بزاف، عرفوا تجيريو لو طون. راه غديروا لا ريبونس دغيا فوتوا للدوكيمون الثاني، ما تضيعوش وقتكم، ما تهضروش مع اللي حداكم، واخا يسولكم شي واحد تكونسونطراو في التيست ديالكم نتوما، لعبوا على باش تجيبوا بي 2 ديالكم ولا سي 1 علاش لا. دونك انايا الصراحه ما جبتش سي 1، جبت بي 2 كنت يعني خدامه على بي 2، كنت كنقول نجيب حتى بي 1 حيت ديجا كاين دي زونيفرسيتي اللي كيقبلوا بي 1، ولكن الحمد لله جبت بي 2. دونك فوالا هاد النصيحه الصراحه ما كنتش عارفه، انايا ما كنت في البريباراسيون ديال تي سي اف ما وصلتش لانني نقرا دي دوكيومون طوال في البريباراسيون، ما بريباريتش بزاف حيت ديجا كانوا عندي دي كونكور و دي زيكزامان، ما وجدتش التي سي اف مزيان. ولكن هذه نصيحه يعني ديروها في بالكم. une question à écrire sur le livret du candidat. كيكتبوا لكم لا كيسيون، دونك هذه كومبريهنسيون écrite غادي يكون كلشي مكتوب، لو تكست لو دوكيمون اي لا كيسيون. 4 choix de réponse écrits dans le livret du candidat، كتختاروا لا ريبونس اللي صحيحه. Avant l'examen, entraînez-vous aux différentes méthodes de lecture d'un texte. Repérez des mots-clés, balayez un texte pour retrouver une information précise, identifiez le passage du texte sur lequel porte la question. Donc حاولوا ما امكن تدربوا راسكم باش تقراو لي تكست بزاف، ومن غادي تكونوا بريباريو بيان سور غادي الفوكابولير ديالكم غادي يتزاد، كاع ما تخافوش. Pendant l'examen, c'est vous qui gérez votre temps, vous pourrez revenir en arrière. Donc voilà, هذه ديجا كنت قلتها لكم، surtout في الستركتور دو لا لونغ ما ضيعتش فيها الوقت، مشيت ديريكت ما درتش فيها 15 مينوت وزدتها في الكومبريهنسيون اكريت، والصراحه نفعتني بزاف. واخا كنت زيدت لها دي مينوت وما قداتنيش الكومبريهنسيون اكريت، من وصلت لي تكست طوال بزاف كانوا باقي لي 3 تكست يمكن ما وصلتهمش، و اون فوا يكمل الوقت صافي كيريدوا لكم كيبلعوا لكم ليكرون، ما كتقدروش ديروا شي حاجه. دونك هادو هما لي كيسيون اللي صراحه غادي ينفعوكم بزاف. انا ما لقيتش اللي يقول هاد لي كيسيون وما كنتش كنقلب بزاف حيت فريمون كنت شارجي بزاف بلي كونكور، ولا ديجا كنت قلت لكم كو انا ديجا عندي لا ليسونس، كنت كنقلب نخدم، كنت كنقلب يعني نبريباري لي ماستر تما في المغرب، كنت دايره البروسيدور كوم ان بلان بي. دونك فوالا الحمد لله داكشي بالمكتب. دونك نفوتو لواحد ليكزامبل ديال اكسبرسيون اكريت. في الاكسبرسيون اكريت كيقولوا لكم في دي سوجي عندكم 60 كلمه مثلا. 60 كلمه شنو هو ان مو؟ Par exemple, c'est-à-dire راها ما محسوباش 3 مو، راها محسوبه un mot, un seul mot. دونك c'est-à-dire راها محسوبه un seul mot، يعني ديروا بحساب ديالكم، ما تكتبوش c'est-à-dire ويحسب لكم راكم درتوا 3 ديال الكلمات، راه غير كلمه وحده. Par contre, un bon sujet راه فيها 3، يعني un محسوبه كلمه، bon حتى هي كلمه، et sujet حتى هي كلمه بوحدها. Je ne l'ai pas vu depuis avant hier. Donc avant hier هادي راه un seul mot. دونك فوالا كيكون بيناتهم هاد التيري. دونك حاولوا ما امكن تقلبوا على هاد لي مو اللي كيكونوا محسوبين في كلمه واحده، غالبا كيكونوا مع دو c'est-à-dire avant hier اللي كيكونوا بيناتهم تيري. دونك هادي الا جينا نحسبوها، جو كلمه، نو كلمه، لي كامله كلمه، 1 2 3 4 5 6 وهادي 7. دونك هادي كلمه وهادي حتى هي كلمه واحده. دونك فوالا هادي حتى هي اون استوس تعقلوا عليها مزيان وتكونوا تبريباريو،
ولا تكونوا تخدموا دي زيكزامبل وما غاديش تلفوا في الحساب، غادي تحسبوا لي مو ديالكم. وواحد الحاجه ملي كنا دوزنا تي سي اف تي بي سور اورديناتور كان ليكران كيحسب لنا لي مون اللي كنا كنكتبوهم. دونك انا كنكتب ليكسبرسيون اكريت و ان ميم طون ليكران كيحسب لي شحال من كلمه راني كنديرها. لا بروميير طاش كنت ما فتش فيها 100 مو يمكن، درت اونتر يعني ما فتش 120 وصلت تقريبا 100 ولا 90. La première tâche كتكون سهله بزاف. Par exemple, vous partez en voyage dans quelques jours, vous écrivez sur votre blog pour vos amis d'enfance, racontez votre projet de voyage. غادي تعاودوا واحد لو voyage, destination فين مشيتو, la durée, itinéraire, les activités اللي درتوهم. دونك هذا راه سوجي ساهل ما تضيعوش فيه لي بوين. بحال هاد لي سوجي دربوا عليهم. خاصكم تعرفوا باللي كاين 3 طاش. هاد لو سوجي هو لو نيفو A1 A2. ليكزارسيس الثاني اللي خدمتوه B1 B2 وليكزارسيس الثالث C1 C2. حاولوا كاملين تخدموهم، ولكن عندكم ساعه واحده في هاد لي طاش كاملين. اكسبرسيون اكريت فيها 1 اور، يعني 1 دمي اور. نص ساعه الاولى تقدروا ديروها في هاد جوج كامل جوج بهم تقدروا ديروهم في نص ساعه، وهذه تقدروا تعطيوها نص ساعه ديالها وتخدموها مزيان. هذا ما ديروش فيه حتى 15 دقيقه، ولكن دربوا على لي زيكسبرسيون اكريت. حاولوا تخدموا دي زيكسبرسيون اكريت، حاولوا تعمروا الفوكابولير ديالكم باش ما تحيروش وما تلفوش. و دي زيكسبرسيون غير كيتعاودوا سورتو في هاد لي دو زيكزارسيس، هاد لو دو طاش فيهم لي سوجي ساهلين. وإلا خدمتوا واخا تكونوا خدمتوا دي سوجي اخرين راه غادي يبقى نفس لي مو غادي تقدروا تخدموهم. دونك هنايا في la tâche الثانيه vous participez à une fête importante dans votre pays, vous racontez ce moment sur votre blog pour le partage avec vos lecteurs, décrivez. Donc هنا غادي تبقاو توصفوا ce qui s'est passé et pourquoi vous avez trouvé ce moment agréable. غادي تلاحظوا بلي لو نيفو تزاد. هنا غادي توصفوا وغادي تقولوا علاش pourquoi vous avez trouvé ce moment agréable. غادي تقولوا علاش، يعني غادي تعطيو دي كما نقولوا ماشي دي زارغومون، حيت لو تكست الثاني هذا هو اللي كيكونوا فيه تقريبا دي زارغومون، ولكن هذا على الاقل غادي تقولوا علاش عجباتكم. دونك غادي حنايا في الاكسبرسيون اكريت قالوا لنا جبدوا ورقه وستيلو. انايا في بلاصتكم في هاد لاطاش غادي نجيب واحد الورقه وستيلو، غادي نقول علاش عجباتني، ندير دي فراز سامبل، ما غاديش نكومبليكي ولا غادي الورقه نضيع فيها الوقت ونكتب التكست ولا شي حاجه. غادي نقول علاش عجباتني لا فراز الاولى، علاش عجبتني لا فراز الثانيه، علاش ندير 3 باغ اكزومبل. صافي غير هاد 3 اللي نكتبهم. شي الاخر غادي نكتبه ديريكت في البيسي، ولكن بوسيبل ما يجيونيش دي زيدي علاش ما عجبتنيش، حيت انا ولفت نخدم في الورقه. دونك غادي نشد ورقه وستيلي ونحاول ما امكن نقول علاش عجباتني هاد لا فيت. دونك هكا عاونت راسي، عطيت دي زيدي بساط، و ابري مين بقاو كيجوني لي زيدي في التالي ما بقيتش كنكتبهم، خليت راسي كنكتب ديريكتومون سور بيسي. في لاطاش الثالثه sur un site internet dédié à la santé, vous avez lu les 2 opinions suivantes au sujet de l'alimentation. Vous écrivez un court article que vous voulez faire paraître dans le journal de votre association francophone. Votre article comprend 2 parties. Donc غادي في لاطاش الثالثه غادي يعطيكم 2 اوبينيون، غادي تقراو 2 اوبينيون وغادي تكتبوا ليكسبرسيون اكريت ديالكم. ليكسبرسيون اكريت ديالكم كيتكون في هاد لاطاش الثالثه كيتكون من جوج ديال لي بارتي. لا بروميير بارتي هي غادي تبريزونطيو فيها لي 2 اوبينيون افيك فوتر بروبر مو، يعني غادي غير تبريزونطيو فيها ما غاديش تعطيو الراي ديالكم، غادي توليو تهضروا على دوك لي اوبينيون لي 2 غادي توليو تهضروا عليهم، ولكن ما غاديش تخدموا لي مو اللي هما خدموهم، غادي تخدموا لي مو ديالكم. بوسيبل تخدموا واحد الكلمه ولا جوج ولا كاع 3، ولكن غادي تبقى لا مانيير اللي غادي تشرحوا فيها غادي تكون ديالكم نتوما. هذه هي لا باراغراف الاولى كتكون اونتر 40 حتى ل 60 كلمه. ابري الباراغراف الثانيه هنا كتعطيو vous donnez votre opinion sur le thème général، كتعطيو لوبينيون ديالكم. انا شنو درت؟ عطيت لوبينيون ديالي على لوبينيون الاولى وعطيت لوبينيون ديالي على لوبينيون الثانيه، يعني sur le thème général comment à ces 2 opinions.
هنا غادي تعطيو الراي ديالكم، تعطيو الراي ديالكم على لوبينيون الاولى كي جاتكم، ابري تعطيو الراي ديالكم على لوبينيون الثانيه حتى هي كي جاتكم. دونك ماشي تعطيو الراي ديالكم نتوما تختاروه وتهضروا عليه، ولا تختاروا اون سول اوبينيون تهضروا عليها. دونك هما مطلوبين منكم تهضروا على لي دو. vous donnez votre position sur le thème général commun à ces deux opinions. Donc voilà un exemple. Des conseils, respectez les consignes générales, aucun bruit n'est corrigé, rédigez votre production dans l'espace réservé à cet effet, gérez bien votre temps. كما قلت لكم عندكم ساعه تقدوا لي دو تاش ديرهم في قل من الساعه، يعني الا كنتو بريباريتو مزيان للتي سي اف ديالكم. faites les tâches dans l'ordre et essayez de les faire toutes, ne laissez pas une tâche non faite entre deux tâches. دونك فوالا غادي نفوت لكم واحد نفوت لكم كي درت البريباريت للتي سي اف. دونك هاد لو سيت ديال تي في 5 موند معروف بزاف وكاع الناس كيوجدوا به. انا جوج ديال لي ميثود تبعتهم. كنت خدمت بالتي في 5 موند. انا كنت يلاه عطيت واحد 3 جور ولا 2 جور للتي سي اف الصراحه، وكنت نقول راه غنجيب واحد بي 1 ولا بصح الحمد لله كنت بريباريت بالتي سي في 5 موند. ولكن شنو درت؟ مشيت لي زيكزارسيس، ما مشيتش لسونطريني وبديت كنبريباري التي سي اف، وهذا غلط درته لحقاش ديجا ما كانش عندي الوقت. بديت بلي زيكزارسيس. لي زيكزارسيس فيهم ديبيوتون، اليمونتير، A1 A2 B1 B2. دونك بديت ب A1 وبقيت كنخدم على لي تيم. كاين لي تيم مختلفين، نتوما تختاروا لي تيم اللي تخدموا عليهم. ها هما لي تيم هنا كيختلفوا، كتختاروا التيم اللي بغيتو. دونك فوالا وكتبقاو تدربوا عليهم. خاصكم تعرفوا بلي تي في 5 مود راه كيجيبوا منه لي كيسيون في التي سي اف، راهم كيجيبوا كيديروا دي كيسيون اللي كانوا كاينين هنا في تي في 5 مود. دونك انا كما قلت لكم درت لي زيكزارسيس وبقيت غاديه A1 A2. بصح كندوز النهار كامل في A1، يعني ما كانش عندي الوقت، خليت حتى لاخر لحظه. كنت دفعت لواحد الكونكور وكنت كنستناهم يجاوبوني. ابري احتجت راسي ما تقبلتش، يلا من ردوا عليا في الكونكور كانت باقيه لي 3 جور للتي سي اف. دونك عطيت هذوك 3 جور في كل نهار كنخدم. باغ اكزومبل A1 درتها في نهار، كنفوت A1 على الاقل ديت عليها واحد ليدي واكتسبت ديمون اللي ما كنتش عارفاهم، واخا نيفو A1 ما كنتش عارفه شحال من حاجه. A2 حتى هي مشيت لها، مشيت عاوتاني للانترميديير، وابري مشيت باش نعرف، حيت ما كانش عندي الوقت باش نعرف تي سي اف كيفاش كيفوت. الوغ كي ندير نعرف انا تي سي اف كيفاش كيفوت، مشيت درت في يوتيوب بقيت كندير التي سي اف وكيخرجوا لي زيكزامان ديال 2018 2017. نتوما كتختاروا واش كومبريهنسيون اكريت ولا اللي بغيتو نتوما لا طاش اللي بغيتوها، ستركتور اللي بغيتوها، كتلقاوها كلشي كاين في يوتيوب. كاين لا كوريكسيون حتى هي، كاين الكوريكسيون ديال لي زيكسبرسيون اكريت، تلقاو لي سوجي بالكوريكسيون ديالهم. دونك هادي واحد ليكزامبل، يعني تجيو ديروا تكتبوا تي سي اف تي بي ولا بحال هنا تي سي اف تي بي تي سي اف داب، كيعطيوكم اكزامبل على ليكسبرسيون اكريت. هادي لاطاش الاولى، ابري لاطاش الثانيه، هادي لاطاش الثانيه، و لاطاش الثالثه. دونك هادو دو ميثود يوتيوب و تي في 5 موند. كاين واحد لا ميثود اخرى ما بقيتش عاقله على سميتها. دون les clés pour comprendre le français sur le site de RFI. دونك هاد لو سيت هذا ولا كاينه ابليكاسيون الا راني عاقله مزيان. كان واحد الولد كان قالها لنا في الجروب كومبيس فرانس كو كيسمع RFI راديو، كيسمع له كل صباح وفريمون كان جاب سي 1 يمكن ولا سي 2. كانت نفعته بزاف سورتو في لي زوديو. في لي زوديو كتدربوا تسمعوا يعني الناس كتهضروا فرونسي، دونك ما كتجيكم صعيبه. كاين تي في 5 موند، لو سيت اوفيسيال دو تي سي اف. دونك هادو كومون سونطريني، هادو غادي ينفعوكم بزاف. و سور يوتيوب حتى هما كاينين لي زيكزامبل. دونك فوالا جيسبر نكون نفعتكم في هاد لا فيديو، ما نكونش طولت عليكم بزاف. واخا ما كنبغيش نطول في لا فيديو، ولكن كنلقى راسي عندي بزاف ما نقول وكنبغي نشرح اون ديتاي. و جيسبر بيان هاد لي فيديو اللي كنديرهم ينفعوكم والله يسهل عليكم كاملين ان شاء الله يا رب.
Donc كما العادة إلا كانوا عندكم des questions laissez vos commentaires et abonnez-vous et partagez maximum.